السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. كل سنة وانتم طيبين وبصحة وسعادة وراحة بال ينعاد علينا وعليكم بالخير يا رب. النهاردة هنعمل مع بعض الفول المدمس. هندمسه في البيت بقى بطريقة سهلة وبسيطة. احنا عارفين بقى في رمضان او في السحور عامة ما بيحلاش غير بطبق الفول، لازم طبق الفول يبقى موجود في السحور. يا سلام بقى لما طبق الفول يبقى ايه شكله بقى وطعمه يفتح النفس. شايفين شكله ازاي؟ كهرمان، تحفة جدا. هقولك على كام تكاية كده. الفول هيطلع معاكي قوامه مظبوط جدا ولونه تحفة ومش هيسود منك. شايفين شكل طبق الفول ازاي؟ يفتح النفس. يلا بقى مش هطول عليكم. لو بتشوفوني اول مره انا ام رودي، اعملوا لايك وشير واشتراك في القناه وفعلوا زر التنبيهات على الكل عشان يوصل لكم كل جديد وكل شعار انا بنزله على القناه. يلا بقى نسمي الله ونصلي على الرسول عليه افضل الصلاه والسلام ونبدا الفيديو بتاعنا. جبت بقى هنا الفول اللي انا غسلاه كويس جدا مره واتنين وتلاته، وجبت الدماسه ونزلت بالفول بالدماسه. وبعد كده هنزل باربع معالق كبار من الفول المدشوش. الفول المدشوش بيظبط لي القوام بتاع الفول، تمام. وكمان عندي اربع معالق كبار من العدس الاصفر، برضو بيظبط لي القوام وكمان بيدي لون تحفه للفول. انا مش بنقع الفول لاني انا لاحظت ان الفول لما بيتنقع بيعمل قشره. انت عايزه تنقعيه زي ما تحبي. كمان عندي هنا نص معلقه من الكركم، انت عايزه تستغني عنها تماما زي ما تحبي. كمان عندي ليمونه كده نزلت بيها زي ما هي كده سليمه. خلاص كده تمام، مش هنضيف اي اضافات تاني. نزلت بكوبايتين من الميه بحيث ان كوبايتين الميه دي يغطوا لي الفول، تمام. مش هنضيف بقى طماطم ولا حاجه لان الطماطم بتخلي الفول يسود. شايفين الفول ازاي؟ هنا رفعته على النار. اول حاجه كده هنخليه على نار عاليه لحد ما يغلي، وبعد كده هنهدي النار. خلاص يا حبايبي، هنا الفول غلى زي ما انتم شايفين، نهدي عليه النار. ولو عندك شياطه تقدري ترفعي الفول على الشياطه. نغطيه بقى وبلاش نفتح الغطا عن الفول كل شويه، لان لو احنا فتحنا الغطا كل شويه هيسود منك وهيعمل له قشره، تمام. واحنا بقى ايه، يعني كل ساعه كده كل ساعه الا هنبتدي نزود ايه، هنحس ان ميه الفول قلت هنيجي نزود ايه الفول. هنزوده طبعا بميه بتغلي، مش هنزوده بميه بارده لان الميه البارده هتبطئ لي سوى الفول وهتخلي الفول يعمل قشره، تمام. خلاص كده تمام. شايفين النار انا مهدياها ازاي؟ شمعة. نغطي بقى الفول ونسيبه لحد ما يستوي. ايه رايكم بقى في طبق الفول اللي زي القمر ده؟ شايفين شكله ازاي؟ ما شاء الله زي العسل يفتح النفس. مش هنشتري فول خالص من بره بقى، هنعمله في البيت. وكمان تقدري تعملي كميه وتحطيها في اكياس وتحطيها في الفريزر. بتمنى النهارده طريقه الفول تكون عجبتكم. لو عجبتكم بقى ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس على الكل عشان يوصلكم كل جديد وكل شعار انا بنزله على القناه. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.